بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أهلا ومرحبا بكم إخواني المشاهدين، وأعتذر عن هذا التأخر. أحبتي، هذه الليلة نحن مع موضوع مهم، وكنا قد طرحناه سابقا في وصال ونعيده هنا. نعقد مقارنة بين شخصية شيخ الإسلام أمير المؤمنين في الحديث، الإمام الحجة المتقن الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى، وبين الشيعي الاثني عشري الكليني صاحب كتاب الكافي. نحن هذه الليلة في مقارنة بين هذين الكتابين وبين صاحبيهما، وعلى وجه مختصر، يعني سنعقد مقارنة إن شاء الله أنها كافية للدلالة على الحق إن شاء الله لمن أراد أن يصل إليه. يسمي الرافضة هذا الكليني بثقة الإسلام، وينعتونه بأجل وأفضل الألقاب. هذه الليلة سنضع هذه الادعاءات في معرض أو في أمام الطرح العلمي لنقارن، نعقد مقارنات في ذلك إن شاء الله سبحانه وتعالى. أيها الإخوة، أول ما نبدأ به هذا الموضوع هو مسألة الولادة. تقول: هل الولادة حجة؟ بعض الصحابة لم تعرف مواليدهم، بل حتى الرسول عليه الصلاة والسلام لم يعرف مولده. نعم، هذا كان في الصدر المتقدم، ونحن نجمع مجموعة قرائن، لأن العصر الذي عاش فيه البخاري والذي عاش فيه الكليني هو عصر الدولة العباسية، وأدرك الكليني طرفا من الدولة البويهية. لكن لنقول أن وكان الزمن العباسي زمن التدوين والمؤلفات والطب والعلم والكيمياء من الأشياء والعلوم الحديثة والكتب والأوراق وغير ذلك. فأمام عالمين مشهورين يفترض أن تكون المعلومات متقاربة. إذا كان هذا البخاري علم أهل السنة، فالكليني علم الإمامية الاثنى عشرية. أيها الإخوة، حينما نذهب إلى سير أعلام النبلاء نجد أن الذهبي رحمه الله تعالى يقول: قلت: وولد أبو عبد الله في شوال سنة 94 و100، يعني 194 هجري. قاله أبو جعفر محمد ابن أبي حاتم البخاري، والراق أبي عبد الله. هذا تلميذه ويذكر تاريخ ولادته. قال في كتاب شمائل البخاري، ذكره في كتاب شمائل البخاري، جمعه وهو جزء ضخم أنبأني به، ثم ساق الذهبي إسناده إلى ابن أبي حاتم. والله أمة إسناد وأمة علم، يتناقلون العلم جيلا بعد جيل. الذهبي من تلاميذ ابن تيمية، يعني تتحدث عن القرن الثامن الهجري، وبينه وبين ابن أبي حاتم يمكن قرابة 5 قرون، ومع ذلك يروي هذا الكتاب عنه بالإسناد. أي كتاب؟ شمائل البخاري، كل ما يتعلق بهذا الإمام العلم. انظروا كيف أن الإمام البخاري إمام معروف بالمولد وتفاصيل حياته رضي الله عنه وأرضاه. لكن ماذا عن الكليني؟ لا تجد في كتب التراجم مثل كتاب رجال النجاشي أي معلومة عن ولادته، تاريخ ولادته، لا توجد معلومة في ذلك.
بحسب ما اطلعت عليه. هذا النجاشي هو أول من ترجم للكليني في كتب الرجال على حد اطلاعي. متى ولد النجاشي أو متى توفي النجاشي؟ سنة 450. طيب الكليني متى ميت؟ متى متوفى؟ متوفى سنة 329. يعني بين الكليني، بين تاريخ وفاته وبين تاريخ وفاة النجاشي كم سنة؟ قرابة 121 سنة. هذا أول واحد عرف الشيعة عليه بترجمة في كتب الرجال. انظر ماذا يقول: محمد بن يعقوب ابن إسحاق أبو جعفر الكليني، وكان خاله علان الكليني الرازي شيخ أصحابنا في وقته بالري ووجههم، وكان أوثق الناس في الحديث وأثبتهم، إلى ما قال: لا يذكر تاريخ الولادة، ليس هناك تاريخ الولادة. طيب، ولذا يذكرون أن تاريخ الولادة مجهولة. ولو كنت أستطيع أن أعرض لكم هذا المقطع لعرضته لمعمم يقال له حسان سويدان، يذكر أن سنة ولادة الكليني مجهولة، موجود في اليوتيوب. نذهب إلى ترجمته. التراجم، واحد مثل هذا العلم، مثل هذا الإمام البخاري، كيف يكون مجهول؟ لابد أن يعرف. إذا كان من أعلام المسلمين لابد أن تعرف سيرته. ولذا ألف تلميذ البخاري كتاب شمائل البخاري. من تلميذه؟ ابن أبي حاتم الرازي، من أعلام الأمة ومشاهير المحدثين. ذكر ذلك الذهبي في السير، ونقل عنه كثيرا في ترجمة البخاري في سير أعلام النبلاء، وقال: فما أنقله عنه فبهذا السند من الذهبي إلى الرازي بن أبي حاتم رحمة الله عليه. قال عنه الذهبي جزء، أو وصف هذا الكلام أو الموقع الذي أو الكتاب عفوا الذي جاء أو جمعه ابن أبي حاتم بالضخم. قال نصا في كتاب شمائل البخاري: جمعه وهو جزء ضخم. تدرون أن أطول ترجمة عند الشيعة المتقدمين للكليني يمكن ما تجي صفحتين، ما يعرفون عنه شيء، معلومات بسيطة، وكتابه ثقة الإسلام. لا، المشكلة مو عن الترجمة. يمكن الترجمة تقول بعض الصحابة يلا يعني تستشهد بالتاريخ على أن الصحابة ما كانوا معروفين، لعل وعسى تطلع لك يعني بحجة. ولكن يا أحبتي في الله، ماذا يقول هؤلاء في زمن الدولة العباسية؟ ماذا يقولون؟ طيب، خلوني آتيكم بترجمته، أو ناخذ ترجمة البخاري رحمة الله عليه. ابن مندى في أسامي مشايخ البخاري يلخص سيرته، أذكر معلومات كثيرة عنه. لا، ويا ليتني أستطيع أني أستعرض هذا الكتاب. قالوا لي في برنامج ما أدري إيش اسمه تستطيع أنك تعرض الوثيقة وأنت تتحدث. أجربها إن شاء الله لاحقا، أعيدكم بذلك إن شاء الله. لكن في أسامي مشايخ البخاري لابن مندى، يعني باب الميم، باب الألف، باب التاء، باب الثاء إلى حاء خاء، من كثرة مشايخ هذا العلم يعرف. وكذا تلاميذه، وكذا تلاميذ الإمام البخاري. ولا تسأل عن التراجم، حدث ولا حرج. ولذا جاء عنه أي البخاري رحمة الله عليه يقول: لقيت أكثر من 1000 رجل من أهل الحجاز والعراق والشام ومصر لقيتهم كرات
أهل الشام ومصر والجزيرة مرتين، وأهل البصرة 4 مرات، وبالحجاز 6 أعوام، ولا أحصي كم دخلت الكوفة وبغداد مع محدثي خراسان، منهم المكي بن إبراهيم ويحيى بن يحيى وابن شقيق وقتيبة وشهاب بن معمر، وبالشام الفريابي وأبا مسهر وأبا المغيرة وأبا اليمان، وسمى خلقا إلى آخر ما قال. شو رحلاته في طلب العلم، رجل معروف. طيب هل ذكرت للكليني رحلة في طلب العلم؟ الجواب لا. تحدث مو اللي قاعدين يرقعون من المتأخرين يألفون، مثل ما سوى جعفر سبحاني، حاط تاريخ وفاة ولادته 250. من وين لك؟ من تحت باطة. لم تذكر الكتب المتقدمة تاريخ ولادته، لكن يعني يحاول أن يقلد أعلام المسلمين حتى يصنع للكليني هالة، وسترون أنه أجهل أهل الأرض بالحديث بعد قليل. نحن في الترجمة الآن، في الولادة وفي الرحلة وفي ما يشبه ذلك. إذن ترجمة الإمام البخاري مذكورة في الكتب، واذهبوا إلى كتب التراجم المتقدمة سواء من معاصري أو من جاء بعده بيسير، ستجدون شيئا هائلا في تفصيل حياته. يكفيك ترجمة تلميذ ابن أبي حاتم. أما الكليني بوريكم ترجمة النجاشي، هذا أول من ترجم له على حد علمي كترجمة يعني، وبينه وبينه 121 سنة. شايفين؟ هذا مكتوب تحت محمد بن يعقوب، وبعدها سطر تحت، وبعدين هالصفحة. شو يقول في الصفحة هذه؟ صنف كتاب كذا، يذكر تفصيل الكتب اللي داخل الكتاب، كتاب الأيمان، كتاب الجنائز، يعني نص الصفحة هذه يذكر صفة كتابه، مو ترجمته، صفة الكتاب. كتاب الشهادات، كتاب الحج، كتاب الطلاق، كتاب العتق، كتاب الحدود، إلى كتاب تعبير الرؤيا إلى آخره. وقال: ورأيت أبا الحسن العقراني يرويه عنه، وروينا كتبه كلها عن جماعة شيوخنا محمد بن محمد، إلى أن قال: ومات أبو جعفر الكليني ببغداد سنة 29 و300 سنة تناثر النجوم، وصلى عليه محمد بن جعفر الحسني أبو قيراط، ودفن بباب الكوفة. وقال لنا أحمد بن عبدون: كنت أعرف قبره وقد درس. وقال أبو جعفر الكليني: كل ما كان في كتابي عدة من أصحابنا عن أحمد بن محمد بن عيسى فهم، إلى آخر ما قال. انتهى. الصفحة الثانية ترجمة ثانية، يعني فقط صفحة وسطر. هذا ثقة الإسلام عندهم. ما يعرفون عن رحلاته، ما يعرفون كيف جمع هذه الروايات. كتاب الكافي هذا شلون جمع رواياته؟ ما يعرفون، ما يدرون من وين جمعها. عدة من أصحابنا هو يعني. وعدد المجاهيل في كتاب الكافي، مو كلامي، كلام علمائهم. عدد المجاهيل في هذا الكتاب كثير جدا، مع أن صاحبه اشترط الصحة. يعني سيدنا الإمام البخاري رحمة الله عليه اشترط الصحة فيما أسند رواه بالإسناد، وقد ثبت أنه علم من الأعلام، ولذا ما تنازعت الأمة في مصداقية هذا الكتاب وقوته. أما هذا فالشيعة يعني أحسن واحد يمكن، اللي طبعا هذا عدد رواياته 16,000 تقريبا، وقيل 15,300. المهم روايات الكافي المجلسي المتعصب يضعف 9,000 منها، يعني كم يصفي 7,000. البهبودي صاحب كتاب معرفة رجال الحديث وصحيح الكافي الذي حورب، هذا الكتاب حورب، سماه زبدة الكافي، حورب، سحب من الأسواق، حاربوه شخصيا، ما صحح إلا 4,000، يعني الربع من كتابه. هذا ثقة الإسلام.
إذا كان أهل السنة يتهمون بعض السلف بالتساهل في التصحيح مثل ابن حبان رحمة الله عليه وهو إمام من أئمة السلف، يتهمون بالتساهل في التصحيح، ولذا إذا صحح ابن حبان يتابعون فينظرون دون تضعيفه. الشاهد كذلك ابن خزيمة كذلك الحاكم يتهمونهم بالتساهل ويتابعونهم فيما يصححون. لو ذهبتم إلى كم نسبة الضعيف في كتبهم ستجد أن الغالب أحاديث صحيحة، ومع ذلك أهل السنة يدققون وراءهم. هذا يا جماعة الخير 75% من كتابه ضعيف كما يقول البهبودي، ضعيف وموضوع وملفق، وصار عندهم ثقة الإسلام الذي لا نظير له. شفتوا حال الشيعة شلون ماخذين دينهم؟ ولذا جاء في الفهرست للطوسي أيضا ترجمة لهذا الكليني. شو يقول الطوسي؟ الطوسي 460 يعني قريب النجاشي، معاصر للنجاشي. يقول الطوسي: محمد بن يعقوب الكليني يكنى أبا جعفر، ثقة عارف بالأخبار، له كتب منها كتاب الكافي وهو يشتمل على 30 كتابا، ثم ذكر الأبواب الكتب اللي داخل: كتاب العقل، كتاب فضل العلم، كتاب التوحيد، وراحت نص صفحة بذكر الكتب. وين؟ قال لك رحلة البخاري، شيوخ البخاري. قال: أخبرنا بجميع كتب رواية الشيخ المفيد عن أبي القاسم جعفر بن قلوي، وأخبرنا يعني يذكر الأسانيد إليه. قال: وتوفي محمد بن يعقوب سنة 28 و300. النجاشي يقول 29 والطوسي يقول 28، حتى تاريخ وفاته ما يعرفون على وجه الدقة. قال: ودفن بباب الكوفة في مقبرتنا. قال ابن عبدون: رأيت قبره في صرات الطائي وعليه لوح مكتوب فيه اسمه واسم أبيه. طيب حجي، نبي رحلته في طلب العلم، كيف جمع هذه الأحاديث اللي عندكم عن الصادق والباقر؟ من المشايخ الذين تحمل عنهم؟ تقول موجودة في أسانيده، ما يخالف، احنا نتكلم عن الرحلة في طلب العلم. وين؟ كيف جمع؟ طيب نبي نماذج من عبادته مثل ما هو مذكور عن البخاري، لما ذكر ابن أبي حاتم أو غيره أنه كان يقرصه البعوض في الصلاة فما كان يترك صلاته حتى إذا انتهى من الصلاة قال: انظروا إيش آذاني، أو نحو هذه العبارة. طيب نبي زهده، قصصه، شيء من حياته، من تفاصيل حياته مثل ما هو مذكور عن البخاري. أيضا لا شك أنكم ترون أننا أمام شخصية يعني وثقت ممن جاء بعده من النجاشي والطوسي، أو في تراجمهم يعني ترجموا له. وأما معاصري فلم نعثر على ترجمة له في كتب الرجال عندهم، ومن عنده يزودنا. شاهدنا أننا أمام شخصية في الترجمة يعني فقط يعرف اسمه وولادته وتأليف الكتاب، عفوا وفاته وتأليف الكتاب. نروح إلى رحلات البخاري رحمة الله عليه. ذكرت قبل شوي كلامه في الرحلات وكيف راح للحجاز والعراق والشام ومصر والبصرة وبغداد، وكثر يعني من دخول الكوفة وبغداد. وقصته مع الاختبار في العراق مشهورة جدا. الكليني لا يذكر له رحلة في طلب العلم، لا يذكر له. طيب نروح إلى العدالة والشهرة.
لما نروح إلى كتاب تاريخ بغداد أو حتى سير أعلام النبلاء أو غيره من الكتب، بل من كتب تلميذه أو ترجمة تلميذه له ابن أبي حاتم، نجد أنه يعني مثلا ماذا يقول الخطيب البغدادي في تاريخ بغداد؟ يقول، شوفوا الأبواب: ذكر وصف البصريين البخاري ومدحهم إياه، ثم يذكر ماذا قال البصريون. محمد بن بشار: دخل اليوم سيد الفقهاء، يذكر البخاري. نذهب إلى محمد بن بشار: حفاظ الدنيا 4، أبو زرعة بن ري، ومسلم بن الحجاج النيسابوري صاحب صحيح مسلم، وعبد الله بن عبد الرحمن الدارمي بسمرقند، ومحمد بن إسماعيل البخاري بخارى. هذا بس البصريين. لاحظ الحين جامعهم، هذا البخاري يمدحون أهل البصرة، وهذولا أهل الكوفة يمدحون، وهذولا، وبتشوفون الآن تفاصيل. نعم. ومثل ذلك يقول هو أيضا: ما قدم علينا مثل محمد بن إسماعيل، وحدث ولا حرج من الكلام أهل البصرة أتركه. وصف أهل الحجاز والكوفة له، انظر: قال لي أبو مصعب أحمد بن أبي بكر المديني: محمد بن إسماعيل أفقه عندنا وأبصر من ابن حنبل. هو يفضل على الإمام بن حنبل، وهم كلاهما في الحديث أعلام. فقال رجل من جلسائه: جاوزت الحد. فقال أبو مصعب: لو أدركت مالكا ونظرت إلى وجه محمد بن إسماعيل لقلت كلاهما واحدا في الفقه والحديث. الشاهد: انظر التفاضل، الدرجة لدرجة أنه يقارن بالإمام أحمد في الحديث، وهما كلاهما من رؤوس الإسلام في ذلك، ومن أعلم أهل الأرض بالحديث رحمة الله عليهما. أيضا أبا بكر بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله بن نمير يقولان: ما رأينا مثل محمد بن إسماعيل. ترى الكلام الآن عن أهل الحجاز والكوفة، خلصنا من أهل البصرة. وهكذا كلما ذهبت إلى مصر من أمصار المسلمين وجدت ترجمة لهذا العلم رحمة الله عليه. أترك الباقي اختصارا. طيب، الكليني المهدي موجود في زمان الكليني وحي، وكان يتراسل مع النواب الأربعة، يزعمون الشيعة في زمان الكليني. لا، وبغداد الكليني موجود ببغداد. الكليني ببغداد، المهدي في سردابي سامرة مجاور. ما الذي حصل؟ هل المهدي راسل الكليني؟ لا. هل الكليني روى عن المهدي بما أن ثقة الإسلام؟ لا. طيب، الكليني راح للنواب الأربعة وقال: راسلوني، أنا قاعد ألف كتاب عن الأئمة، عن الصادق والباقر، خلي الإمام المهدي يزكيني، يزكي كتابي. لا. رسالة شيء؟ لا. ثناء من المهدي عليه؟ لا. كان مشغول بالأخماس المهدي. نواب الأربعة شغالين روايات أخماس، يضحكون على الشيعة في مهدي موجود، وعطونا الأخماس نوديها له. طيب، نروح إلى العبادة والدين. العبادة والدين، هل البخاري كالكليني في ذلك؟ يا جماعة، الكلام في عبادة البخاري وإخلاصه وزهده شيء كبير وعظيم. طيب، الكليني، أنا أترك هذا اختصار، من أراد فليذهب إلى تاريخ بغداد ولينظر ماذا تحدث عن عبادة البخاري رحمة الله عليه. طيب، العلم، والله العلم وصفه معاصروه البخاري بأنه أعلم الناس وأفقه الناس، وقرأت عليكم نماذج من ذلك.
معاصر الكليني هل ذكروا رحلاته، ترجمته، علمه، زهده؟ شيء مفصل مثل ما رأيتم، مثل ما قرأت عليكم. وهؤلاء ليسوا بمعاصرين، هذول جايين بعد بسنوات طويلة. لاحظوا، لا تجد له ترجمة تفصل هذه الأمور عند الشيعة. طيب نروح إلى هذا الكتاب العظيم صحيح البخاري. هذا عن من يروي؟ يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم. طيب والكليني عن من يروي؟ سترون، شايفين الصفحات هذه معظمها في قال الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأحاديث الرسول، وأفعال الرسول، ومغازي الرسول. يلا خلوني أوريكم الفهرس. شايفين الكتب هذه كلها عن الرسول، حياة النبي عليه الصلاة والسلام وأحكامه. والله أنا لو بستعرض الفهرس ما كفتني ساعة، أبدا ما كفتني ساعة. كتاب بدء الوحي، كتاب الإيمان، كتاب الوضوء، كتاب العلم، كتاب الغسل، كتاب الحيض، كتاب التيمم، كتاب الصلاة، كتاب مواقيت الصلاة، كتاب الأذان، كتاب الجمعة، كتاب الخوف، كتاب العيدين. الكلام هذا عن من يرويه؟ عن النبي صلى الله عليه وسلم، إمامنا وقدوتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إمام الناس إلى يوم القيامة. الكليني كم روى عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ شيء لا يقارن، شيء بسيط جدا لا يقارن بروايته عن الجعفر الصادق أو الباقر. لا يضحكون عليك الشيعي يقول لك رواية الباقر هي حديث الرسول، لا، في نفس الكتاب، كتاب الكافي، أن الأئمة ينزل عليهم الوحي والروح القدس يعلمهم ويلهمهم التشريع والحجج من الله سبحانه وتعالى. أبواب بوابها على ذلك. مصدر علمهم ليس فقط الرواية، وقد نص على ذلك ابن المظفر في أصول الفقه أنهم ليسوا رواة عن النبي عليه الصلاة والسلام فقط، بل هم مصدر التشريع، ينزل عليهم وحي الإلهام بالتشريع من الله ويبلغون للناس. ولذلك يا أخواني في كتاب البخاري أكثر من 7000 رواية عن النبي صلى الله عليه وسلم، هذا بالمكرر، بدون المكرر قرابة 2600. وإذا أضفت المتابعات والتعليقات وغير ذلك، يعني المقطوعات وغير ذلك، تجد أنه، أو المعلقات، تجد أنه عفوا المعلقات 9082. هذا بالمكرر، بدون المكرر عن النبي عليه الصلاة والسلام الروايات المسندة 2600 تقريبا. أنا أتحدى يجيبوا لي 10 روايات عن في الكليني في كتاب الكافي مسندة عن رسول الله عليه الصلاة والسلام صحيحة من كتب الشيعة. يلا يا شيعة تحملوا هذا التحدي، 10 روايات في كتاب الكافي مسندة عن رسول الله عليه الصلاة والسلام يرويها الإمامي العدل الضابط عن مثله إلى منتهى السند إلى النبي صلى الله عليه وسلم. 10 روايات، وبعدين تعالوا تكلموا عن البخاري. 10 روايات ما عندكم عن النبي عليه الصلاة والسلام. هذا ايش يدلك عليه يا شيعي؟ يدلك على أنك أمام يعني كتاب أي كلام، كتاب أي كلام، لا ثقة الإسلام ولا غير ذلك، لا ثقة الإسلام ولا غير ذلك. طيب أرجو من الأخوة المنسقين أنهم ينبهوني إذا في أي مشكلة في البث، لأني مشغول بمطالعة ما أعرض. أيضا بموضوع الضبط، موضوع الضبط، اشتراط الضبط عند الشيعة لا سيما المتأخرين الأصولية يشترطون أن يكون الراوي ضابطا. طيب هل ذكر
أو ذكرت نماذج من ضبط الكليني، البخاري خاصين منه في ضبطه، موضوع الضبط منتهي عنده. الكليني ذكر ضبطه للرواية، ما رأيكم؟ والله هذا كتابه، خلونا نقرأ من كتابه أصول الكافي. أنا أختصر عن موضوع البخاري عشان نعرف أي دين هو الدين الحق، الدين الذي حمله كتاب البخاري أم كتابه الكليني. في مقدمته، مقدمة الكافي، يقول الكليني في رسالة وصلته، هي سبب تأليف الكافي عنده، أن رسالة وصلته، قال: وذكرت أن أمورا قد أشكلت عليك. الآن الكليني يرد على اللي أرسل الرسالة، لا تعرف حقائقها لاختلاف الرواية فيها. الآن بيجيب لك شيء مو مختلف في الرواية فيه، وأنك تعلم أن اختلاف الرواية فيها لاختلاف عللها وأسبابها، وأنك لا تجد بحضرتك من تذاكره وتفاوضه ممن تثق بعلمه فيها. وقلت إنك تحب أن يكون عندك كتاب، اسمع، كاف يجمع فيه من جميع فنون علم الدين ما يكتفي به المتعلم ويرجع إليه المسترشد، ويأخذ منه من يريد علم الدين والعمل به بالآثار الصحيحة عن الصادقين عليهم السلام، والسنن القائمة التي عليها العمل، وبما يؤدى فرض الله عز وجل وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، إلى أن قال: وقد يسر الله وله الحمد تأليف ما سألت، وأرجو أن يكون بحيث توخيت. طلبت حديث صحيحة عليها العمل ويرجع إليها المسترشد ويتعلمها المتعلم، وقد يسر الله ما طلبت. يعني ألف في كتابه هذا الأحاديث الصحيحة. إذن هو يشترط الصحة ولا ما يشترطها؟ يشترط الصحة. جميل جدا، جميل جدا. خلوني أقرأ لكم نماذج من إتقان هذا الكليني. طبعا الغزي له تسجيل يا أخوان، لا أستطيع عرضه. يذكر أن الكليني اشترط الصحة، بل الكاشاني في تفسير الصافي ذكر أن الكليني يعتقد التحريف. لماذا؟ لأنه روى أحاديث التحريف، وقد ذكر في مقدمة كتابه أنه يروي ما يثق به أو ما يدين الله به أو نحو هذه العبارة، ذكرها. ارجعوا في تفسير الصافي. يجيك البهبودي ضعف 75% من أسانيد الكليني. شو يدل عليه هذا؟ أو من روايات الكليني شو يدل عليه؟ أن هذا فاهم في الحديث ولا جاهل؟ شيعي، ايش رايك؟ ايش رايك؟ وراح اقول لك نماذج منها. واحد يقول راح اجيب في كتابي هذا الروايات الصحيحة، وبعدين يجيب 75% منها رواية ضعيفة، بكلام الشيعة، بكلام علمائك، مو كلامي أنا. هذا عالم ولا جاهل بالحديث؟ ايش رايك؟ هذا ما يعرف الحديث، هذا ما يعرف الحديث. يعني نقبل أن مثلا 60%، أما 25% صحيح عندكم و75% حديث غير صحيح، هذه مصيبة، هذه مصيبة. ولذا المجلسي في بحار الأنوار ضعف في مرآة العقول، عفوا في مرآة العقول، وهذه مرآة العقول إذا هو ظاهر معاكم في الشاشة، شايفينه؟ هذا هو في الأسفل. ضعف 9000 رواية، يقول لك مجهول، ضعيف، والفاظ المجلسي اختراعات. عاد الفاظ المجلسي اختراعات. أما البخاري رحمة الله عليه يقول: ما أدخلت في كتاب الجامع إلا ما صح، وتركت من الصحاح لحال الطول، يعني ما أسند فيه. ولذا تجد أن الروايات المستندة عنده رحمة الله عليه كلها صحيحة.
كلها صحيحة. خلوني أذكر لكم نماذج من روايات الكافي. أذكر لكم هذه الرواية مثلا: البحر الأحمر، رواية عن البحر الأحمر. وين البحر الأحمر؟ وين البحر الأحمر؟ أيوة، هذه رواية البحر الأحمر. مو هذه اللي بالناس تتعلمها الكليني في مقدمته، جايب أشياء تعلموا الجغرافيا، تعلموا علم البحار من الكليني، لماذا لا تتعلمون؟ البحر الأحمر بموجب علم البحار الحديث والمراصد البحرية أعمق نقطة فيه 2.5 كيلو. أعمق نقطة فيه البحر الأحمر 1.5 كيلو. وإذا ألقيت فيها حجرا ثقيلا يمكن في ظرف دقائق، ساعة ساعتين، يعني إذا طول بيكون مستوي في قعر البحر. لكن عند الكليني شلون؟ شوفوا يا جماعة، الكافي في الكليني 884 طبعا دار الحديث. عن أبي عبد الله عليه السلام قال: إن داود لما وقف الموقف بعرفة، يوم عرفة، نظر إلى الناس وكثرتهم فصعد الجبل فأقبل يدعو، فلما قضى نسكه أتاه جبريل عليه السلام فقال له: يا داود، يقول لك ربك لما صعدت الجبل؟ ظننت أنه يخفى علي صوت من صوت. شوفوا اتهام داود عليه السلام والطعن فيه، ما خلوا أحد، ترى مو الصحابة بس. ثم مضى به إلى البحر إلى جدة، يعني جدة المدينة المعروفة اليوم. خذاه الملك جبريل عليه السلام، أخذاه داود وراح فيه إلى جدة، شوف بعاقبة. فقال له: يا داود، يقول لك ربك لما صعدت الجبل؟ ظننت أنه يخفى علي صوت من صوت. ثم مضى به إلى البحر إلى جدة فرسب به في الماء مسيرة 40 صباحا في البر. مسيرة 40 صباح في البر. الإبل سابقا كانت تقضي يعني مشوارها في اليوم بين 40 و50 كيلو، بين 40 و50 كيلو تقطع يوميا. فهو يقول لك 40 يوم، يعني اضرب 40 في 40 كيلو كحد أدنى، ب40 صباحا 40 يوم يصير كم المجموع؟ 1600 كيلو. فرسب به في الماء مسيرة 40 صباحا في البر. والله ولا المحيطات يرسب فيها بهذه الطريقة. قال: فإذا صخرة ففلقها، فإذا فيها دودة. داود متفرغ يفلق الصخرة في قاع البحر عندهم، وطلعت لدودة. فقال له: يا داود، يقول لك ربك أنا أسمع صوت هذه، يعني الدودة، في بطن هذه الصخرة في قعر هذا البحر، فظننت أنه يخفى علي صوت من صوت. بعيدا عن الطعن في سيدنا داود وهذا الاتهام له بالجهل عياذا بالله، انظروا الكذب في كتاب الكافي في قصة الرسوب 40 صباحا كما هو في البر. قال: مسيرة 40 صباحا في البر، مو في البحر، انتبه، في البر، يعني مشواره حتى وصل إلى قعر البحر 40 صباح في البر، يعني قرابة 1600 كيلو. مو قلت لكم جاهل، مو قلت لكم كذاب. أبعطيكم نموذج ثاني من الروايات. الشيعة مخلوقين من الحلوى، لا تسألني مخلوقين من شكليتة المهاجر ولا مخلوقين من الحلوى العمانية ولا الحلوى الشامية، أنا لا أدري. اسألوا من بوب باب الحلوى. وساق بإسناده قال:
بعث إلي الماضي عليه السلام يوما فأكلت عنده وأكثر من الحلواء، فقلت ما أكثر هذه الحلواء؟ فقال عليه السلام إن وشيعتنا خلقنا من الحلاوة فنحن نحب الحلواء. الكافي الطبعة الإسلامية 6/321 باب الحلواء. ايش رايك يا شيعي؟ ايش رايك؟ كليني يقول انك مخلوق من الحلواء، اما نحن مخلوقين من طين، نعترف بذلك. لا ادري الى اي ملة ينتمي هذا الرجل. لا انتبه، خلني اقرا عليك المقدمة مرة ثانية، خلني اقرا عليك المقدمة مرة ثانية. وذكرت أن أمورا قد أشكلت عليك لا تعرف حقائقها، جايب لك حقائق البحر الأحمر بعد، لاختلاف الرواية فيها، وأنك تعلم أن اختلاف الرواية فيها لاختلاف عللها ولأسبابها. وقلت إنك تحب أن يكون عندك كتاب كاف يجمع فيه من جميع فنون علم الدين ما يكتفي به المتعلم. تعلم 1600 كيلو قاع البحر الأحمر، عمق البحر الأحمر 1600 كيلو عند الكليني. ويرجع إليه المسترشد. ما شاء الله، تعلموا يا أهل الجغرافيا، تعلموا يا أهل البحار. ويأخذ منه من يريد علم الدين والعمل به بالآثار الصحيحة عن الصادقين. وقد يسر الله، يعني بعدين قال وقد يسر الله وله الحمد تأليف ما سألت، وأرجو أن يكون بحيث توخيت. أعطيكم رواية ثالثة ولا يهمكم. رواية ثالثة في الكافي في الطبعة الإسلامية 2657 عن أبي عبد الله عليه السلام قال: من عطس ثم وضع يده على قصبة أنفه ثم قال: الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا كما هو أهله، وصلى الله على محمد النبي وآله وسلم، خرج من منخره الأيسر طائر أصغر من الجراد وأكبر من الذباب. والله هذه يبي لها مناخر إكس لارج، وين يطلع أكبر من الذباب؟ طائر أصغر من الجراد وأكبر من الذباب حتى يسير تحت العرض. ربما كاتبينها غلط، العرش، ربما لا معنى للعرض هنا. خلوني أبحثها في نسخة ثانية طبعة دار الحديث، خلوني أبحث الرواية لأنهم أحيانا يغيرون. خلوني أشوف هي الرواية العرضي ولا العرش، مع أنه موجود الكتاب عندي. في طبعة دار الحديث العرش كما توقعت، وهذا تحريف من الطبعة الإسلامية، مو غريب عليهم، مو غريب عليهم. قال: حتى يسير تحت العرش يستغفر الله له إلى يوم القيامة. تمسك قصبة خشمك وتقول: الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا كما هو أهله، وصلى الله على محمد النبي وآله وسلم. على طول يطلع الطائر الصغير من المنخر الأيسر، أصغر من الجراد وأكبر من الذباب، ويروح تحت العرش يستغفر لك إلى يوم القيامة. ايش رايك يا شيخ؟ هذه الروايات لو كانت عند أهل السنة مثلها، تجد أن علماء أهل السنة شو يقولون؟ رواية موضوعة ضعيفة لا يلتفت لها، لا قيمة لها، لكنها عندك ايش؟ لكنها عندك رواية في الكتاب، كتاب ثقة الإسلام، أفضل كتاب وأعظم كتاب وأتقن كتاب، 75% ضعيف. ايش رايك؟ أجل أصح كتاب عندكم كم يعني؟ إذا كان أصح كتاب 75% ضعيف، أضعف كتاب عندكم شو يصير؟
ألف ليلة وليلة. ولذا تجد أن الشيعة دائما إذا ناظرهم أهل السنة شي يقولون؟ يهربون من كتبهم. ليس كل ما عندنا صحيح، ليس كل ما عندنا صحيح. الكتاب أول مرة أشوف ناس يناظرون أهل الحق ومناظرتهم ودليلهم أن كتبهم ضعيفة. شيء عجيب يا مسلمين، شيء عجيب. نذهب إلى نماذج من الأسانيد. أسانيد ما راح تلقاها عند البخاري رحمه الله تعالى. انظر، يروي في كتاب العقل والجهل رواية رقم 11 في أول الكتاب، في أول أصل الكافي، قال عن عدة من أصحابنا، أو كتب عدة من أصحابنا مباشرة، عن أحمد بن محمد بن خالد عن بعض أصحابه رفعه. قال إلى عن بعض أصحابه. منو بعض أصحابه؟ كيف تبني الدين عن رواة مجاهيل؟ يمكنوا كذابين زنادقة، يمكن. بعض أصحاب الأئمة كان زنديقا عندكم، فأنتم لا تشترطون أن يكون عدلا. ولذا ذكرت كتب الرجال عندكم أن عبد الله بن سبأ من أصحاب أمير المؤمنين علي، وحاشا. ولذا استدرك بعض علمائكم وقال صحبة الإمام لا تعني التعديل والتوثيق. اتركوها. كتاب الكافي، كتاب التوحيد، باب جوامع التوحيد، رواية رقم 7. عدة من أصحابنا عن أحمد بن محمد بن خالد عن أبيه عن أحمد بن النضر وغيرها عمن ذكره. من اللي ذكره؟ عن عمرو بن ثابت عن رجل سماه. من هو؟ عن أبي إسحاق السبيعي عن الحارث الأعور قال خطب أمير المؤمنين، إلى آخره. الحين هذا يقول لك الروايات صحيحة. أصغر طالب علم يعلم أن الرواية إذا كان فيها مجاهيل فالرواية لا تصح، لأن الحديث الصحيح إذا كان فردا ما له شواهد ولا له متابعات، فإن هذا الحديث، وهو لم يورد متابعات ولا شواهد له، هذا الحديث يكون ساقطا بل في قمة الضعف لوجود مجاهيل فيه. عمن ذكره، وفي بعد عمرو بن ثابت عن رجل سماه، في الإسناد مجاهيل كثير. كيف يصير صحيح؟ كيف يصحح الكليني؟ هو ثقة الإسلام أم أجهل أهل الأرض بعلم الحديث؟ نعم هو كذلك. هو أجهل الشيعة، بل أجهل الناس الذين تقمص أو لقب ثقة الإسلام بحديث النبي أو حديث أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. نروح بعد ذلك إلى الرواية عن أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. فاطمة الزهراء رضي الله عنها في كتاب الكافي، في كتاب البخاري موجود عنها روايات صحيحة. فاطمة الزهراء رضي الله عنها في صفحة 922 من هذا الكتاب، من كتاب البخاري، باب كان جبريل يعرض القرآن على النبي صلى الله عليه وسلم. وقال مسروق عن عائشة عن فاطمة عليه السلام، عن فاطمة عليه السلام أسر إلي النبي صلى الله عليه وسلم أن جبريل يعارضني بالقرآن كل سنة، وإنه عارضني العام مرتين ولا أراه إلا حضر أجلي. من الراوي؟ من الراوي؟ فاطمة. من الذي روى عنها؟ عائشة، اللهم ارضى عنهما وأرضهما. الرواية عن من؟ عن فاطمة. عن من؟ عن النبي عليه الصلاة والسلام. خذ رواية ثانية في صفحة 776 من هذه الطبعة، طبعة العصرية، لأن جامع البخاري في هذا فهي مختصرة بالنسبة لي وسهلة علي في البحث. 776 ماذا نجد في هذه الرواية؟
قال البخاري برقم 4462: حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد عن ثابت عن أنس قال: لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه، فقالت فاطمة عليها السلام. الآن أنس يروي عن فاطمة: وكرب أباه، فقال لها: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا أبتاه، أجاب ربا دعاه، يا أبتاه من جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه إلى جبريل ننعاه. فلما دفن قالت فاطمة عليه السلام: يا أنس، أطابت نفوسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب. الرواية من حديث أنس عن فاطمة قال ذكر كلامها: أحاديث صحيحة مثل الشمس. هل عند الكليني مثلها؟ لا، هو أقل من ذلك بكثير، ولا توجد رواية مسندة صحيحة واحدة عن فاطمة في كتاب الكافي للكليني. ماذا بعد ذلك؟ نروح إلى الحسين رضوان الله عليه. الحسين رضي الله عنه وأرضاه في صحيح البخاري في صفحة 198 من صحيح البخاري بالطبعة هذه. قال: حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني علي بن حسين زين العابدين رحمة الله عليه أن حسين بن علي، أن سيدنا الحسين رضي الله عنه أخبره أن علي بن أبي طالب أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طرقه وفاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فقال: ألا تصليان. الرواية من حديث علي بن الحسين عن الحسين عن علي بن أبي طالب في قصة النبي عليه الصلاة والسلام أمره لهما بالصلاة في قيام الليل. الشاهد هذا حديث يرويه الحسين عن أبيه علي عن النبي عليه الصلاة والسلام. خذ رواية ثانية عن سيدنا الحسين. طبعا الروايات نروي عن الصحابة ونروي عن أهل البيت، ويعجز الكذب على أهل البيت أن يأتوا بروايات مثلها. حدثنا فرض الخمس بمفهوم المسلمين، لا سرقة جيوب المسلمين عند الشيعة. حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني علي بن الحسين أن حسين ابن علي عليهما السلام أخبره أن عليا قال: كانت لي شارف من نصيبي من المغنم، الخمس من غنائم الحروب، يوم بدر إلى آخر ما قال. روايات ناخذ منها دين يرويها سيدنا الحسين. كليني رواية صحيحة واحدة عن سيدنا الحسين عندك؟ ما عنده شو يسوي؟ مثل روى رواية جماعة الخير عن الحسين في كتاب فضل القرآن باب ثواب قراءة القرآن. عن الحسين قال: من قرأ آية من كتاب الله عز وجل في صلاته قائما يكتب له، إلى آخر الرواية. الرواية إسنادها محمد بن يحيى عن أحمد بن محمد بن عيسى عن علي بن الحكم أو غيره عن سيف بن عميرة عن رجل هكذا عن جابر عن مسافر عن بشر بن غالب الأسدي عن الحسين. خلوني أنا، لا تقولون ليش قلت إنها يعني رواية ضعيفة، واضحة من الإسناد، لكن في مرآة العقول قال المجلسي طبعا 10/369 قال عن الحديث مجهول. والله شنو مجهول؟ شوية عليه مجهول، فالحديث ضعيف لا يصح. رواية ثانية في باب مولد الزهراء أحمد بن مهران رفعه وأحمد بن إدريس عن محمد بن عبد الجبار الشيباني قال: حدثني القاسم بن محمد الرازي قال: حدثنا علي بن محمد الهرمزاني عن أبي عبد الله الحسين بن علي. الرواية قال عن المجلسي مجهول.
في الأسانيد مجاهيل أتركها، يراجع الشيباني في معجم رجال الحديث، والرازي والهرمزاني، أتركها اختصارا. هذه يا أخواني سيرة البخاري، وهذه سيرة الكليني. على هذا الكتاب بنى الشيعة عقائدهم، وعلى هذا الكتاب بنى السنة، وعلى مثله لم يتفرد البخاري بذلك عقائدهم. هذا يروي عن النبي عليه الصلاة والسلام، وهذا معظم رواياته كذب على الصادق والباقر. أي الدينين هو دين الإسلام؟ اللهم اهد الشيعة فإنهم لا يعلمون. هذا يا أخواني بثنا هذا اليوم، لا أريد الإطالة عليكم أكثر من ذلك، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيكم خير الجزاء على متابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.